السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ديالكم ان شاء الله يا ربي. نتوما كتشوفوا la vidéo ديال اليوم بغيت نحضر معكم طرطه ديال الليمون كتجي ساهله. نبداو على بركة الله بالمقادير. عندي هنايا لتر ديال الحليب، عندي هنايا دانون طبيعي، عندي هنايا واحد بيضه، 3 مغارف كبارين ديال السكر، عندي هنايا 6 ديال المغارف ديال مايزينا ولا تقدروا تعوضوهم ب crème pâtissière، عندي هنايا 150 غرام ديال الزبدة مذوبه، عندي هنايا ليمونه وحده معصره، هنايا قشور د الليمونه، وهنايا la vanille. تقدروا تعملوا سكر vanille اولا تعملوا ديك la vanille اللي كيجي في الردومه. عندي هنايا 200 غرام ديال كيكس مطحون. نبداو على بركة الله. كنجيبوا كيكس ديالنا، كيكس تقدروا تعملوا اي كيكس بغيتو. كنخلطوا كلشي مع بعضو حتى كتشرب لنا الزبدة مع كيكس. كنجيبو ال moule ديالنا كنكونو محضرينه في الاول، نعملو له كاغيط الزبدة من داخل. كنحاولوا نعوضو كيكس ديالنا في ال moule. كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه. كنحاولوا معاه مزيان. حتى كنعوضوا الكيكس ديالنا في ال moule بهذه الطريقة هذه. ندخلوه للمجمد يشبر راسو وندوزو نحضروا الكريمة ديالنا. كنجيبو كاسويله كنعملو فيها الحليب ديالنا، كنضيفو قشور د الليمون، كنعملوها فوق البوطه تغلى. كندوزو نحضرو الكريمة ديالنا. كنجيبو كسويله اخرى، كنضيفو البيضة ديالنا، نضيفو معاها السكر، كنضيفو. نخلطو كلشي مع بعضو مزيان. نضيفو مايزينا حتى هي، كنبداو نخلطو مزيان. كنبقاو نخلطو مزيان. حتى ما كيبقى لنا شي نشا متكتل. كما كتشوفوا بقى شي النشا متكتل لي هنايا، كتحركوه مزيان باش ملي تكبوا عليه الحليب ما يتكور لكمش. يغلى لنا الحليب وندوزو باش نكبوه على هاد الكريمة هذه اللي وجدت. بعد ما غلى لنا الحليب كنبقاو نكبو بشوية شوية وحنا كنحركو بهاد الطريقة هذه كيف ما كتشوفوا. كما كتشوفوا كنضيفوا عليهم عصير ديال الليمون، كنعملوه فوق بوطه حتى كيعقد لنا، وندوزو باش نكبوه على كيكس اللي دخلناه في النبيره. بعد ما عقدت لنا الكريمة ديالنا وخرجنا كيكس ديالنا من الثلج، كنكبوا الكريمة ديالنا وهي سخونة بهذه الطريقة هذه. خصكم يعني دغيا باش ما تبرد لكمش. يدكم خصها تكون خفيفة باش تشبر لكم معوض بهذه الطريقة هذه كيف ما كتشوفوا. كتحركوها هيدا نبقاو نحركوها مزيان، ندخلوها المجمد تشبر راسها وندوزو نوريكم الشكل النهائي ديالها. رجعت لكم بعد ما بردت لي الطارطه ديالي كيف ما كتشوفوا، هذا هو الشكل النهائي ديالها. كنتمنى الى عجبكم la vidéo ديال اليوم تبارطاجيوه مع صحاباتكم وتدعموني ب like، تضغطوا على زر الاشتراك وتخليو لي commentaire الا جربتوا هذه الوصفة. نتلاقاكم فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. بسلام عليكم.